ازيكم؟ مع الانتشار المرعب لكورسات التنمية البشرية والكتب الكتيرة اللي اتكلمت على المانيفستيشن وفكرة ان انا ابقى عايز حاجة واحط الانتنشن بتاعي او نيتي عليها عشان ربنا يحققها لي، ابتدى يبقى فيه مفهوم غير مبرر بالاستحقاق عند ناس كتيرة. وفكرة ان انا ليه ربنا ما بيحققليش الحاجة، فده معناها ان انا وحش، او معناها ان انا ازعل من ربنا عشان ربنا طلبت منه حاجات هو ما عملهاش. هو الحقيقة ان الحاجة اللي بتحصل لما انت تكون محتاجها، لما ربنا يحس ان الحاجة دي مفيدة بالنسبة لك او انت محتاجها في حياتك بحكمته، فهيعملها لك. فكرة ان انت عايزها او مش عايزها دي very irrelevant، حاجة ملهاش علاقة خالص بالموضوع. احنا كتير بنعوز حاجات وهي مش مفيدة لينا فمش هتحصل، وكتير ما نبقاش عايزين حاجات وبتحصل عشان هي في المقام الاول ممكن تبقى عامل مهم في التطور بتاعنا. فالناس اللي بقى عندها مفهوم استحقاق، غالبا المفهوم ده بيخليهم عندهم شعور بان هم ضحايا وان الحياة مش حلوة وان هم يستاهلوا اكتر من اللي هم عندهم شعور دايما بالسخط على الحاجات اللي عندهم والكلام ده كله. جميل ان انا احس ان انا انسان استاهل حياة كويسة او ان انا عامل نفسي كويس، بس انا ما استاهلش من الحياة اكتر من اللي انا باخده. ولو انا حاسس ان انا عايز حاجة اكتر يبقى انا محتاج اشتغل على نفسي، اطور في نفسي، اعمل حاجات، ابتدي اشوف لو في عندي محتاج اغير مكان مش عاجبني and so on. انما فكره ان انا استاهل حاجه احسن وانا ما عملتش حاجه من لمجرد ان انا شعوري ان انا استاهل حاجه احسن، ده شعور غير مفهوم، وكلام للاسف ابتدى ينمى عند ناس كتيره ومخلي ناس كتير عندها سخط وعندها شعور بعدم رضا ملوش اي لازمه. الحقيقه احنا ربنا بيبعت لنا الحاجه اللي احنا محتاجينها، مش دايما اللي احنا عايزينها، لان ربنا بحكمته عارف احنا محتاجين ايه وبعته لنا. ولو انت عايز تغير من حياتك محتاج تشتغل على نفسك وتطور في نفسك وتشوف اللي ربنا قسمه لك هيجي لك برضه.